أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. إذا زلزلت الأرض زلزالها. أرض را और ضاد दोनों मोटा पढ़ना है. إذا زلزلت الأرض زلزالها. إذا زلزلت الأرض زلزالها. أرض زلزالها. أرض زلزالها. أرض زل أرض زلزالها. أرض زلزالها. बहुत को मोटा करके पढ़ना है. अर्ज़ अर्ज़ أرض زلزالها. में सख्ती करनी है. अर्ज़ जिलज़ालहा. أرض زلزالها. शाबाश. إذا زلزلت الأرض زلزالها. إذا زلزلت الأرض زلزالها. وأخرجت الأرض أثقالها. وأخرجت الأرض أثقالها. وأخ وأخرجت ये गलत है. यहाँ कलकला नहीं करना. हरूफ कलकला कितने हैं? पांच। कौन कौन से? قاف طا با जीम दाल। जब इसके ऊपर जज़म हो या साकिन हो तो उसमें कलकला होता है. अब खा तो हरूफ कलकला में से नहीं है, तो इसको हिला के कलकला करके नहीं पढ़ना. वह अख गलत होगा. वह अख रजतिल वह अख रजतिल وأخرجت الأرض أثقالها. وأخرجت الأرض أثقالها. وأخرجت الأرض أثقالها. وأخرجت الأرض أثقالها. أرض أثقالها. أرض أثقالها. وقال الإنسان ما لها. وقال الإنسان ما لها. अब मुकम्मल करें. وقال الإنسان ما لها. وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها. يوم تحد هم؟ يوم تحد يوم يومئذ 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 تحدث أخبارها. يومئذ تحدث أخبارها. يومئذ تحدث أخبارها. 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 मोटा करें. أخبارها. أخبارها.
أخبارها و أخبارها أخبارها يومئذ تحدث أخبارها يوم تحد يومئذ تحد يومئذ يومئذ تحدث أخبارها يومئذ تحدث أخبارها يومئذ تحدث أخبارها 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 شاباش بأن ربك أوحى لها بأن ربك أوحى لها أوحى لها أوحى أو لها أوحى لها بأن ربك أوحى لها بأن ربك أوحى لها أوحى لها أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم يومئذ يومئذ يصدر الناس يومئذ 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 يصدر دال دال يا دو زير ذي يومئذ जाल को या के साथ मिला के पढ़ो यौमइज़ यस यौमइज़ यस्दुरुन नासु जी يومئذ يومئذ يصدر الناس नहीं जाल को या के साथ मिला के पढ़े जी जाल जैसे होते हैं ना जाल या जेर जी जाल या दो जेर जी जी जिन नहीं पढ़े जी यौमइज़ يومئذ शाबाश यौमइज़ यصدر الناس يومئذ يصدر फिर गलत कर दिया يومئذ يصدر الناس शाबाश यौमइज़ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس अब स्वाद को मोटा करें यौमइज़ यصدر الناس रा को भी मोटा करें يومئذ يصدر الناس शाबाश يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس फिर गलत कर दिया يومئذ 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 يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم
ليروا أعمالهم ليروا أعمالهم. ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. فمن يعمل مثقال ذرة خ- خير خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره مثقال ذرة خيرا, यहाँ गुन्ना नहीं होगा. مثقال ذرة خيرا يره. مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. فمن فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شر ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره ومن يعمल यहाँ भी हरकत देकर नहीं पढ़ना. वमन يعمل ومن يعمل مثقال يعمل गलत है. يعمل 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 शाबाश. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره مثقال ذرة مثقال ذرة شرا يره. مثقال ذرة شرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره